السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم 3 الاقتراحات اللي كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هاد الاقتراحات بالسبانخ اللي هما كانوا من طلب واحد الاخت مشتركه معي في القناه، بغات وصفات خاصه بفقر الدم. نبداو على بركه الله. اول اقتراح سباكيتي بصلصه السبانخ اللي كتجي رائعه. خديت واحد الربطه ديال السبانخ كدير 10 دراهم، غسلتها مزيان، نقيتها، حيد دوك الصغيورين، خليتهم هما اللي غادي اللي كيكونوا صغيورين، الوريقات صغيورين باش غنديرهم في السلطه. من بعد قسمت الربطه ديالي على جوج، خليت واحد النص. ملي قسمت على جوج خديت داك واحد منهم، حيدت منه غير واحد شويه اللي غتشوفوا القياس ديالو اللي غندير في العصير، واللي بقى ليه هو اللي غادي ندير في هاد الصلصه. المهم خديت القزبر والمعنوس، عندي الثومه تقريبا 5 ديال الفصوص ديال الثومه محكوكين، شويه الابزار، شويه الملحه، وعندي السيبيا. راه معروفه، راه داك الحوت السيبيا اللي ما متوفرش عنده ممكن يديرها بصدر ديال الدجاج، ولكن كتجي رائعه بسيبيا، كتجي رائعه في المذاق. اول حاجه غادي نشد السبانخ ديالي، غنجيب واحد الكاسرونه غنعمرها بالماء، الماء ماشي بزاف غير شويه، المهم نص ديال سميتو. غادي ندير دوك الوريقات ديالي فيها، غنشعل عليها البوطه، غادي نخليها غير حتى تغلى، يغلى الماء، غير يغلى الماء غنحيدها. انا ما بغيتهاش طيب بزاف، بغيتها غير شويه طيح، غير الوريقات يطيحوا شويه. من بعد غنقطع دوك السيبيا ديالي، غنقطعهم طريفات صغيورين، وغادي ندير ليهم شويه ديال القزبر المعنوس، وشويه ديال الابزار، وشويه الملح، وشويه ديال الثومه، وشويه ديال الزيت البلديه، وغادي نشحرهم في واحد الكاسرونه. وكي تعرفوا السيبيا راه كتطلق شويه الماء، غنخلي داك الماء ديالها اللي غادي يطلق هو اللي غادي نزيدو باش غادي نطحن دوك السبانخ مع القزبر المعدنوس ومع الزيتون. ها هما السبانخ ديالنا من بعد ما غلى الماء ديالهم كي شفتوا كي كيبقاو. دابا غادي نديروها فواحد التشبيكه باش يستقطر داك الماء. السبيه ديالنا من بعد ما شحرناها ما كتاخذش الوقت بزاف، دغيا كطيب، وهذاك هو الماء اللي غادي نحتاجوه. ودابا غادي نصوبوا الصوص ديالنا اللي غادي نديرو مع سباكيتي. هادوك السبانخ، وعندنا 5 المعالق ديال الزيتون مقطع، وعندنا 2 ديال الخيار مخلل، وعندنا الزيت البلديه اللي غادي نحتاجو، و5 الفصوص ديال الثوم كي قلت لكم في الاول. وهما اللي كنت خديت منهم غير شويه درتهم مع السيبيا ملي تشحرتو. المهم هادوك الثوم المحكوك، وعندنا القزبر والمعدنوس، وعندنا شويه الابزار وشويه الملحه. شويه الابزار والملحه غنخليو حتى نطحنوا كلشي، والماء اللي ديال السيبيا اللي كنا شحرنا، الماء ديال اللي شحرنا به السيبيا. المهم هذاك الخلطه تقريبا انا قسمتها على 3 المرات اللي طحنت. كل مره كناخذ شويه من السبانخ، شويه من الزيتون، شويه هذا الخيار المخلل، شويه كندير تقريبا 2 معالق ديال الزيت البلديه، 2 معالق ديال من داك المرق ديال الماء ديال السيبيا، وكندير شويه ديال الثوم، نطحنهم مزيان، وشويه ديال القزبر المعدنوس، وكنطحن مزيان. درت المره الاولى، المره الثانيه، وعاودتها المره الثانيه، حتى حصلنا على الصوص ديالنا. وفي الاخير كنزيدوا ليها غير شويه الابزار وشويه الملحه والزيت البلديه تاني. كنزيدوا ليها تاني الزيت البلديه تقريبا اللي كتحتاج واحد نص كاس ديال الزيت البلديه، ما بين ما تقريبا باش كنطحنوا، وما بين ملي كنديروه ملي كنساليو الطحين. وبالنسبه للقزبر المعدنوس تقريبا كنديروا واحد 4 ربطه ما بين ديال القزبر و4 ربطه ديال المعدنوس، هي اللي كنخلطوها وكنغسلوها، هي اللي كنطحنوها مع السبانخ. وها نتوما كي شفتوها الصلصه ديالنا، من بعد نزلنا الابزار والملح وحركناها وزيت البلديه، حركناها مزيان. دابا غادي نخلطوها مع السباكيتي اللي ديجا سلقناها في شويه ديال في الملحه والماء. غنخلطوها وغنخلي واحد شويه ديال لاصوص، ما غنديرش لاصوص كافيه، غندير لاصوص اللي غادي تقدني ليها، ونخلي لاصوص اللي كتبقى غادي نقدروا نرافقوها معاها ولا نستعملوها في حاجه اخرى.
غادي ندوزو للوصفة الثانية، اللي هي سلطة بالفواكه والسبانخ. اللي المهم انا بالنسبه ليا درتها الفواكه اللي متوفرين عندي. كل واحد غيدي يقدر يدير الفواكه اللي متوفرين عنده، ماشي مشكل يدير نفس الفواكه. المهم هو اننا نستافدوا من دوك الوريقات ديال السبانخ. كي قلت لكم خديت الوريقات دوك الصغيورين وغادي نخلطهم مع الخس في ديك البول. خديت شويه ديال الخس، غندير فوق منها شويه دوك الوريقات ديال، غندير منها دوك الوريقات ديال السبانخ. من بعد غادي نقطع جوج كيويات، نقطعهم شرائح. وغادي ناخد جوج ديال ماندالينات اللي غادي نقيهم ونديرهم بيتات هكا كي شفتوا. وعندي 7 ديال طوماط سوري صفرين و7 حمرين حتى همايا. وعندي 4 ديال الفريزات هما غادي نقطعهم. وعندي واحد هذيك الباباي راه هي صغيره ما كبيراش بزاف، متوسطه ديال الحجم. غادي حتى هي نقيها وغادي نقطعها طريفات صغيورين وغادي نخلطها معاهم. وهذيك ماندالينا اللي خليتها انايا سميتو غندير وسط منها واحد الفريزه، غير باش تعطي واحد كي كنقولوا حنا راه العين كتاكل قبل من الكرش، باش نعطيو واحد اللمسه لديك السلطه ديالنا. انا ما غندير ليها حتى شي اضافه اخرى، ما غنزيد لها لا حامض لا سيرو لا والو، غنخليها هكا. غندير شويه المايس من الفوق وغادي نخليوها هكا وغادي تكال طبيعي. هي كتجي رائعه. ممكن تعوضوا، تقدروا ديروا التفاح، ديروا البنان، تقدروا ديروا كي قلت لكم اللي متوفر عندكم من الفواكه. حنا اللي مهم عندنا هو اننا نحاولوا ديما الا جبنا السبانخ نخليو الوريقات دوك الصغيورين ونغسلوهم مزيان. وإلا كنتي مثلا ما غاديش ديريهم في نفس النهار، كتقدري تغسليهم وتشدي واحد الطوغشون عندك وتحطيهم فوق داك الطوغشون وتخليهم حتى مثلا الا غسلتيهم في الصباح خليهم حتى الليل، حتى الوقت اللي تبغي تنعسي غيكونوا نشفوا. وغادي تلويهم في زيف اخر وتخشيهم في واحد البلاستيكه وديريهم في الثلاجه حتى يومين كاع. يومين وتقدري تستعمليهم ماشي مشكل، ولا ديريهم على جوج المرات في السلطه كيجيو رائعين. يعني كنقدروا نستهلكوهم هكا ملي كتبغي تاكلي ديك الفخ كديري معاها واحد الوريقه من دوك الوريقات ديال السبانخ كيتكال لك مع لي فخوي، وكتستافدي من الفوائد ديالها الفيتامينات اللي موجودين فيها. هذا هو الشكل النهائي ديال السلطه ديالنا، راه كتجي رائعه لا في المنظر لا في المذاق. دابا غادي ندوزو للوصفه الثالثه اللي هو عصير بالسبانخ والموز. غادي نحتاجو فيها واحد تفاحه خضراء اللي غادي نديروها بالقشور ديالها، وحامضه خضراء اللي غنديروها حتى هي بالقشور ديالها، نحيدو منها غير دوك العظيمات اللي كيكونوا فيها، وواحد شويه ديال السبانخ. وعندي جوج ديال الموزات اللي كانوا في الثلاجه متجمدين، ونص لتر ديال الماء. المهم كنحيدو غير العظيمات الحامض ديالنا
وكنخلطو كلشي في الخلاط الكهربائي مع نص لتر ديال الماء، وكنزيدو ليه شويه ديال السنيده، وكل واحد والذوق ديالو ديال الحلاوه. ومن بعد كنصفيوه مزيان. بالنسبه لهاد العبار راه يخرج 4 ديال الكيسان، وإلا كانت العائلة كبيرة يعني أفراد العائلة كبيرة فكتضاعفوا يعني المقادير باش يخرج لكم أكتر. المهم راه كيجي رائع وغزال وصحي. ودابا ما بقى لي الا نقول لكم نشوفوا التقديم النهائي ديال ثلاثه د الوصفات ديالنا. هذا التقديم النهائي ديال الوصفات ديالنا بثلاثه. هذيك السلطه ديالنا والعصير ديالنا والسباكيتي اللي درنا بصلصه السبانخ والزيتون اللي كتجي رائعه رائعه رائعه، وكتستحق انكم تجربوها. غادي نديرو السيبيه ديالنا فوق من السباكيتي، وغادي نحاولوا نديرو فوق منها شويه ديال الصلصه. وبالنسبه للناس اللي عندهم فقر الدم يعني يكتفيو بالسباكيتي ديالنا هكا، لان انا في الاخر غادي نزيد غندير واحد الاضافه اللي ما عندوش فقر الدم هو اللي يقدر يديرها. غندير شويه ديال جبنه ديال الموتزاريلا من فوق منهم. وهادو هما الوصفات ديالنا بثلاثه بالسبانخ. اللي كتعرفوا اللي قلت لكم راني خديت ربطه ديال السبانخ، راه باقي مازال الفيديو الماجي فيه كماله ديال الربطه ديال السبانخ. هادو ثلاثه د الوصفات وباقي جوج د الوصفات من الربطه ديال السبانخ. ان شاء الله في الفيديو الماجي غادي نشوفوا اشنا هما الاقتراحات اللي غادي ندير لكم فيهم. كنتمنى ان هذا الفيديو ديالي نال الاعجاب ديالكم، واللي عجبو الوصفات ديالي ما ينساش انه يخلي ليا ميساج ويشارك الفيديو ديالي مع الناس اللي قراب ليه والاحبه ديالو. وشكرا لكم وبسلام عليكم.